بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خاتم الأنبياء، السلام عليك يا صاحب اللواء، السلام عليك يا حبيب الفقراء، السلام عليك يا معين الضعفاء، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا شفيع المذنبين، السلام عليك يا صاحب الكوثر، السلام عليك يا شفيع الأكبر. اللهم صل على محمد ما يبقى من التحية شيء، اللهم صل على محمد ما يبقى من البركات شيء، اللهم صل على محمد ما يبقى من الصلاة شيء، اللهم صل على محمد ما يبقى من التحنن شيء، اللهم صل على محمد إذا ذكره الأبرار، اللهم صل على محمد ما اختلف الليل والنهار، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة، صلاة الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ورسول رب العالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته أجمعين. اللهم صل على محمد وجبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومنكر ونكير وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وأوان وحال وزمان عدد ما خلقت وأضعاف ذلك كله
بأضعاف لا يحصيها غيرك إنك فعال لما يريد. اللهم صل على محمد صلاة لا ينقطع مدها ولا يحصى عدها، صلاة تشحن الهواء وتملأ الأرض والسماء، وصل عليه وآله حتى ترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خاتم الأنبياء، السلام عليك يا صاحب اللواء، السلام عليك يا حبيب الفقراء، السلام عليك يا معين الضعفاء، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا شفيع المذنبين، السلام عليك يا صاحب الكوثر، السلام عليك يا شفيع الأكبر. اللهم صل على محمد ما يبقى من التحية شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من البركات شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من الصلاة شيء. اللهم صل على محمد ما يبقى من التحنن شيء. اللهم صل على محمد إذا ذكره الأبرار. اللهم صل على محمد ما اختلف الليل والنهار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلاة الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ورسول رب العالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعترته أجمعين. اللهم صل على محمد وجبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ومنكر
النكير وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وأوان وحال وزمان عدد ما خلقت وأضعاف ذلك كله بأضعاف لا يحصيها غيرك إنك فعال لما يريد. اللهم صل على محمد صلاة لا ينقطع مدها ولا يحصى عدها صلاة تشحن الهواء وتملأ الأرض والسماء وصل عليه وآله حتى ترضى برحمتك يا أرحم الراحمين.